وش قال يا طويل العمر؟ والله يا طويل العمر قصيدة لبسها في القاش أيام الفيضانات. ايوه. وأحب إني أسمعها الأصدقاء والأخوان اللي شوية يعني يحبون الشعر اللي غزلي جديد. قمت أقول اليوم يا القاش ما ذليت من فعل الخواجات اللي دروا ديب ومعظام خلوها كباري. ليتك تفيض على سفره وتنحل التيسات بعد نهارين اخبارك ترين من البشاري. هدمت كسله ومن فعلك مخليها خرابات مجنون يلقاش ولا في العرب من طريق طاري. ان كان مجنون نجمع لك من الشركه ترالات ونلم كل العرب لا ما نحسرك بالطواري. جميع حيوان بري من فعولك يرسومات حتى الطيور الصغار ولا بيت غيري القماري. خلك على دربك اللي في السنين اللي قديمات، خلك على دربك الاول وفي ضمع السحاري. اليوم يلقاش خلك على دربك اللي في السنين اللي قديمات، خلك على دربك الاول وفي ضمع السحاري. القاش قال امتليت من المزون اللي في جيلات ولا مدين يموت وانتم تسلمون من السواري. قلنا لها الخواجه في الكريدم في الصاجات ما هو كما شغلة السودان ضروه الضواري. قال خواج تبغين لو انه يجيب جبال سنكات يا لو تعرض له في دربي عليه زاري. قلت له يا القاش اعرف اعوم خيراني انقيشات اظهر من الموج لون الموج فوق الظل عجاري. قال كل العرب صادقوني غير شخص من الكريفات الشاجي والحلنقي والبجا واهل الصداري. مغير ما فاري يا لون اتعلف الويات علي لو خش بيته في المسا ولا العصاري. مغير ما فاري يا لون اتعلف الويات علي لو خش بيته في المسا ولا العصاري. جبت لكم الخير كله والفوايد ولا غازات حتى الكراتين والزيت المقفل في الصفاري. ان كان بطال فيكم تستوي لي 10 خشوات سويتها طيبه ولان ما حد عني داري ذلوان ابى اظهر على قلسه وافيض في العديدات للي يبي يزرع واللي يبي الحمى المجاري. وسلامة الحاضرين. صح لسانك صح لسانك طول الله عمرك. صح بدك صح بدك صب لي صب الدلة صب الدلة. صح لسانه وبارك الله فيك. الله يعطيك العافية. نبى القصيدة يوم 15/8 15/8 السائر علي حسين تمغير. عطنا من قصايدك القديمة يا طويل العمر يوم ان الوقت زين وانت ليش الايام يوم ان من شاعر انت اول شعرك القديم ما له جنان كلامك زين من الغزل ولا عطنا من المزارير ولا عطنا يا طويل العمر وش قال من الوقت القديم في الفلاني. قال مالك بلادي يا شاسلة في جميع بلاد من الروا دائما خبر سواجيها الخاتمية جميلة مسكن الأسياد بجمع هنزورها سيد الحسن فيها. الخاتمية جميلة مسكن الأسياد بجمع هنزورها سيد الحسن فيها. الخاتمية هديها مبعد الرواد يزوح همه اللي منه نزل فيها. لا التنوال هي سافر بلي زاد يقول بإذن الله من العصر اجي فيها. هوياني ومغترب ولا الهلاعات الهيك كباية الشاهي يخليها. التاجر اعطاه حقه من قروش الزاد 94 مخلوف الثمن فيها. التاجر اعطاه حقه من قروش الزاد 94 مخلوف الثمن فيها. توحيدني نجرت مع رفعة العداد خلى العجامين هجت عن كباريها. توحيدني نجرس مع رفعة العداد خلى العجامين هجت عن كباريها. العصر نزل وشوقه شاهد الشهاد ولي الصواني شاغلها كبابيها. ولعاد انا معلم اللي جربوا فقاد شنوع من حلوها ما جاد يطريها. مغير غنى ورده في الغنى ما فاد قدامها عيال منقوش الصداريها. الكلام هذي راح عني ما صح لسانك صح لسانك ما انا بحاول قصيده صح لسانك صح لسانك كثيره وسلامة عبد الله انكسار الله يطول عمرك. صح لسانك.